قالت القوات البحرية الإيطالية يوم الجمعة إنها أنقذت 1759 لاجئا في السفن المكتظة بحمولة زايدة خلال 10 عمليات لها في البحر الأبيض المتوسط يوم الخميس. وأضافت أنها سترسل لاجئين إلى جزيرة صقلية ليكونوا هناك يوم السبت. في الوقت نفسه تعاني أوروبا من أكبر أزمة اللاجئين منذ الحرب العالمية الثانية. وفقا لإحصاءات مفوضية اللاجئين للأمم المتحدة، المنظمة الدولية للهجرة لقي نحو 4400 شخص مصرعهم منذ عام 2015 في محاولاتهم الوصول إلى أوروبا عن طريق البحر الأبيض المتوسط. وهناك دلائل تشير إلى أنه بعد توصل لاتفاق مبادلة اللاجئين بين الاتحاد الأوروبي وتركيا، فإن أكثر اللاجئين غادروا من ليبيا إلى إيطاليا عبر البحر الأبيض المتوسط. هذا ودعا رئيس المفوضية الأوروبية خان كلود يونكر ورئيس المجلس الأوروبي دونالد توسك يوم الثلاثاء الماضي إلى ضرورة اهتمام المجتمع الدولي بأزمة لاجئين.